وفاة الفنانة الكبيرة شريفة فاضل منذ قليل عن عمر يناهز 92 عاما وإليكم التفاصيل توفيت منذ قليل الفنانة الكبيرة شريفة فاضل عن عمر يناهز 92 عاما حيث أعلنت ابنة الفنانة الراحلة رجاء الجداوي خبر رحيل الفنانة شريفة فاضل حيث كتبت على صفحتها على انستجرام توفيت الفنانه شريفه فاضل ربنا يرحمها وتعد اغنيه تم البدري بدري للفنانه شريفه فاضل احدي ابرز اغاني وداع رمضان حيث ابدع الشاعر عبد الفتاح مصطفي في وصف حاله الوداع الحزين التي تتملك المصريين